سنة 1926 بيوصل مصر واحد من أكتر الشخصيات المثيرة للجدل اللي عرفتهم السينما المصرية على مدار تاريخها، وهو الشاب التركي اليهودي وداد عرفي. وقصدي بكلمة مثير للجدل مش بس تصرفاته ومواقفه، لكن التضارب الكبير اللي حاوط قصته القصيرة في تاريخ السينما المصرية. وداد عرفي لما وصل مصر كان جاي من ألمانيا على أساس إنه مخرج سينمائي جايب مشروع كبير من شركة ألمانية عشان يعملوا فيلم سينما عن قصة حياة سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وأول حد راح له كان يوسف وهبي، أقنعه إن المشروع ده هيكون بوابته للعالمين. الوقت ده يوسف وهبي كان بيمثل شخصية راسبوتين على المسرح وكان مكسر الدنيا وقتها. وبمجرد ما المشروع اتسرب للناس والصحافة حصل هجوم ضخم جدا على يوسف وهبي، بالرغم إنه كان عارف إن المشروع ده مش هيعدي بسهولة وإن الناس غالبا هتعترض عليه، لكن الهجوم كان من كل اتجاه، رجال الدين والصحافة والناس العادية، حتى إن وزارة الداخلية استدعته عشان تحقق معاه. واضطر يوسف وهبي وقتها انه يعمل بيان كبير لكل الصحف بيقول فيه انه مش هيمثل الفيلم ده، وقدم كمان لوزارة الداخلية اقرار بنفس المعنى. وطبعا المشروع اتدفن في وقتها. وهنا احنا قدام اول صدام بين وداد عرفي وبين المجتمع المصري بالكامل. ممكن نشوف من خلاله ان وداد عرفي ده مش شخص تقليدي، هو شخص صدامي جدا، وده بيتوافق مع شهادات معظم الناس اللي اتعاملت معاه وقتها انه شخص عنيف وعصبي جدا وبينفعل من اقل كلمة. فهو باين جدا من حتى اختياره للمشروع انه شخص صدامي وبيعرف ازاي يروج لنفسه بابسط الطرق. فبعد طبعا الصدمه الضخمه اللي عملها بفكره الفيلم بقى حديث الساعه عند كل المهتمين بصناعه السينما. في الوقت ده ما كانش قدام وداد عرفي غير انه يشتغل مسرحيات، وقدم اكتر من مسرحيه مع فرقه رمسيس بتاعه يوسف وهبي وفرقه فاطمه رشدي. في الوقت اللي كان فيه وداد عرفي بيدور على اي فرصه حقيقيه عشان يخرج اول فيلم ليه في السينما المصريه، كان في نجمة تانية على المسرح بتدور على فرصة البطولة الأولى ليها في السينما عشان تحقق حلم حياتها إنه هي طفلة. كانت عزيزة أمير اللي اكتشفها يوسف وهبي وخلاها نجمة مسرح، حتى إنه غير اسمها الحقيقي من مفيدة محمد لعزيزة أمير. ومن خلال أصدقاء مشتركين بينها وبين وداد عرفي حصل اللقاء بينهم، واللي قدر وداد عرفي فيه إنه يقنعها إنها تنتج لنفسها أول فيلم وهو اللي هيخرجه. وعشان الفكرة دخلت دماغ عزيزة أمير جدا وشافت في أفكار وداد عرفي مشروع كبير ومهم ممكن يحققوه سوا، قررت هي وجوزها أحمد الشريعي يفتحوا شركة إنتاج اسمها إيزيس فيلم. وحولت عزيزة أمير الدور الأول من فيلتها في شارع برجاس في جاردن سيتي لاستوديو سينما كامل عشان يكون أول استوديو سينما في القاهرة. وكان الفيلم في البداية اسمه نداء الله، وكتب قصته وداد عرفي. ولما جم يمضوا العقد مع بعض اتفاجئت عزيزة أمير إن وداد عرفي عنده شروط كتير جدا غريبة. أولها إنهم يخصصوا له غرفة في الدور الأول اللي معمول استوديو في بيت عزيزة أمير، وتاني حاجة إن أكله وسجايره طول مدة العمل عليهم وليه تلت أرباح الفيلم. وبالفعل عزيزة أمير وجوزها بيوافقوا وبيبدأوا التصوير. وكان التصوير في منطقة أهرام سقارة. ومن أول فترة التصوير هنبدأ نشوف التناقضات الكبيرة اللي حاطت القصة الكاملة للفيلم وحياة وداد عرفي وخلافاته مع عزيزة أمير ومع جوزها. الرواية الأولى اللي موجودة في كتاب قصة السينما في مصر لسعد الدين توفيق بتقول إن وداد عرفي كان بيشتغل ببطء شديد جدا في وقت التصوير، لدرجة إن هم قعدوا 10 شهور كاملين في مرحلة التصوير، وكانت معظم المشاهد بتدور حوالين وداد عرفي نفسه لأنه كان بيلعب دور البطولة قدام عزيزة أمير وهو راكب حصانه بيجري في الصحراء ولابس لبس البدو. وبعد الوقت الطويل ده ما عدى بدأت الخلافات والخناقات والمشاكل تدور بين عزيزة أمير وبين وداد عرفي لحد ما قررت انها توقف الفيلم تماما. وكان سبب اول وقوف ده ان وداد عرفي عايز يكتب على لوحة من اللوحات اللي كانت بتتعرض في الافلام الصامتة عشان تشرح للمشاهد ايه اللي بيحصل. اول ما بيظهر على الشاشة يتكتب في اللوحة دي الفتى العربي الجميل. فعزيزة أمير وشركائها رفضوا، لكن وداد عرفي فضل متمسك جدا بان ده اللي يتعمل لحد ما فعلا سجلوا الجملة زي ما هو عايز. لكن المشكلة الكبيرة لما شركاء عزيزة أمير جم يتفرجوا على الماتيريال اللي اتصور واكتشفوا انه ما يعملش فيلم اصلا، وانه مجرد لقطات من هنا ومن هنا ملهاش اي معنى. فكانت الطامه الكبرى. وقتها عزيزه امير طردت وداد عرفي من الفيلم وكلفت الصحفي احمد جلال اللي هيبقى بعد كده المخرج الكبير احمد جلال ابو المخرج نادر جلال انه يكتب او يعيد صياغه كتابه القصه من جديد عشان تمشي مع اللي اتصور ويقدروا يكملوها مره تانية. وغيروا اسم الفيلم عشان
يكون اسمه ليلى. وجابت ستيفان روستي اللي كان عنده خبرة في الوقت ده بالإخراج وبفن السينما بشكل احترافي إلى حد كبير عشان يكمل إخراج الفيلم ويمثل فيه معاه. وجابوا المصور الإيطالي كريم عشان يكمل تصوير الفيلم بدل المصور المصري حسن الهلباوي. دي الرواية الأولى، لكن في روايات تانية مختلفة، منهم مثلا إن عزيزة أمير تعنتت ضد وداد عرفي ومشيته من الفيلم عشان كان هو البطل اللي قدامها وكانت غيرانة منه. وفي رواية تانية زي ما ذكرها الأستاذ جلال الشرقاوي إن عزيزة أمير لما اتفرجت على اللي اتصور لقت إن في حاجات كتير مخلة بقيم المجتمع المصري وقتها ومستحيل إنها تتعرض في فيلم، فبالتالي اضطرت إن هي تغير وداد عرفي نفسه لأنه كان متعنت جدا ومتزمت لرأيه ورفض أي تعديل. فهنلاقي وسط الحكايات اللي بتتحكي دي كلها مجموعة بتصور وداد عرفي على إنه شخص محتال جه بمشروع وهمي عشان يطلع بقرشين يخرج له فيلم يبان في الصورة يبقى بطل. وهنلاقي فريق تاني خالص بيقول إن وداد عرفي ده من الناس المجددة واللي كان عندهم أفكار خلاقة ومختلفة ومحدش سمح له وقتها إنه يعرضها على أساس إنه بيفسد المجتمع أو إنه ضد قيم المجتمع. لكن بالنسبة لي أنا القصة الأقرب للواقع هي القصة اللي ذكرت في كتاب قصة السينما في مصر لأستاذ سعد الدين توفيق إلى حد كبير، لأنها بتتوافق بشكل كبير مع المنطق. وفيما بعد ممكن نحكي ونتكلم عن تجارب وداد عرفي اللي تالت فيلم ليلى، واللي مفيش فيلم فيهم خلى من المشاكل أو اعتراضات النقاد أو الرقابة. وعلى سبيل المثال فيلم مأساة الحياة سنة 1929 اللي أنتجته شركة كوكب مصر المملوكة لفاطمة رشدي، واللي الرقابة والجهات المعنية منعوا الفيلم بسبب احتوائه على مشاهد جنسية فاضحة، حتى إن عبد السلام النابلسي قبل ما يمثل كان ناقد فني وقطع الفيلم بمعنى الكلمة. لو وصلت لحد هنا ادعمنا بلايك وشير وكل الحاجات الحلوة دي. كان معاكم نادر سيف الدين، سلام.